عذاب آل الذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بما كانوا على فرعون كانوا ظالمين إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم من الذين آمنوا ثم يقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون فإما تثقفنهم بالحرب وشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون وإما تخافن منكم من خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين ولا يحسبن الذين كبروا سبقوا إنهم لا يعجزون وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الغيل ترهبون والله الله من دونهما لا تعلمون من الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم أنتم لا تظلمون وإن جنحوا للسلم فجنح وتوكل على الله إنه هو السميع العليم وإن يريدوا أن يخلقوا